هذا الفيديو ان شاء الله غنديرو حول السكن الاقتصادي، كيفاش تقتني الدار وشنو المسائل اللي خصك تعرف قبل ما تشري الدار، قبل ما تشري l'appartement، وشنو هي الشروط اللي خصها تكون في مواصفات اللي غتكون في l'appartement. يعني انت كنتي غتشريها فوق، شنو المواصفات اللي غتكون فيها؟ لا كنتي غتشريها لتحت، شنو المواصفات؟ كنتي غتشريها في الوسط، شنو المواصفات؟ ولا كنتي غتشريها كريدي، اشنو اللي خصك، الوثائق والمسائل شنو غيخصك، واش داكشي اللي غيقول لك ال commercial اللي تيقول لك في الاول هو اللي كاين في الاخر، وكيفاش تتابع القضيه، وشنو هما جميع الوثائق اللي غيخصوك، لا بالنسبة لك كنتي غتشري كاش ولا كنتي غتشري بالكريدي. حنا ما غنقولش لك واش كريدي حلال ولا حرام، ولكن غندخلوا لك في هادشي ديال كيفاش تشري والصلاة على النبي طرق، وديك الساعة انت تختار اللي بغيتي. الا كنتي غادي تشري السكن الاقتصادي، في هذا الفيديو ان شاء الله غيكون هو الدليل ديالك، غتلقى فيه جميع المعلومات وجميع الوثائق اللي خصوك والطرق. في الاول تتبان لك القضية بسيطة وسهله، بان في الاول غادي فقط غادي تمشي غتدفع واحد l'avance. مثلا كنتي غتاخذ كريدي من البنكه، غتمشي للبنكه تقول لي ما خاصني قدا، غيعطيوني وصافي وسالات الهضره، ومن يعطيك الكريدي صافي راه تكاتبتي وليتي بحالاتك. هادشي فيه بزاف ديال المساطير وبصح وبزاف هادشي مقسم. مثلا بين القسم ديال الاول اللي تيبيع لك في الاول، عاد عاوتاني كاين قسم التسليم، عاد كان قسم ديال ال syndic، عاد كان قسم واحد اخر اللي تيسلم لك الساروت. يعني كاين ربعه الاقسام، عاد كاين ال notaire. يعني هادو كلهم غادي تدور عليهم وكلهم فيهم وثائق وكلهم ما كاين مع داك كيليزي كيليزي الوراق. يعني حتى تقول ساليت، تقول غادي نمشي ساهل وغادي ناخذ المسائل ديالي، وتتلقى الامور باقا تزيد وتطول. باش نقول لك تبع الفيديو وما تحرق فيه حتى شي مرحلة باش تفهم كلشي. عاد جاي مازال الورقة ديال طلب الماء والضوء، تمشي عاوتاني Lydec ولا مش حسب المدينة اللي واخد فيها انت، وتطلب الماء والضوء، عاوتاني الوثائق مطلوبه، عاوتاني ما كاين مع داك كيليزي، والله يعطيك الصحه. وكاين شي شروط في الاول ما تيكونوش، يكونوا غير بين الدين ديالك، ما تكونش تفكر فيهم، تتقول انت السكنة طلبت عليه مواصفات قدا قدا، صافي كاينه. كاين في الاخر تتسني شي اوراق ما على بالكش، وتتلقى راسك حاصل وبين تسنيهم وبين ما تسنيهمش، وضروري خصك تسنيهم. علاش؟ هما تيامنوا روسهم باش انت ما عمرك تطالبهم بشي حاجه. هادشي اللي بغيت نقول لك وهادشي اللي بغيتك تفهم في هذا الفيديو ان شاء الله، ما تحركش حتى شي مرحله. مرحبا بكم، نبداو في الفيديو على بركة الله. اول حاجة خويا تتمشي عند المكتب ديال البيع. في الاول اول حاجة تيوريك التصميم والبلاصه فين جات l'appartement، يعني المكان فين غادي تاخذ l'appartement ديالك، و تيوريك البلاصة ديالها. ثاني حاجة تتعرف المواصفات ديالها. تتقول لي مثلا انت انا بغيت السفليه، مثلا بغيت انا نوصل، انا غنهضر لكم على السفليه وعلى ال quatrième لانهم هادو هما اللي واعرين فيهم المسائل. الا كنتي السفليه غتسول على واد الحار واش دايز من التحت، واش كاين شي la cave من التحت باش تقدر الا وقع شي fuite باش تقدر تعالجو. هذه اهم حاجة في السفلي، هذه خصك تسول عليها، ما خصكش تغفل عليها. الا كنتي غتشري في ال quatrième خاصك تعرف بان ديك الضاله الفوقانيه واش غتكون مزفته ولا لا، تكون زافت ويكون مسائل، لان باش تحميك من الحرارة وتحميك من الرطوبة في وقت الشتاء. هادو مواصفات ضرورية منهم. تتصور مثلا الكوزينة فين جات، الطواليت فين جات، كاين صالون وحمام، لا هذا كاين ال ascenseur ما كاين ال ascenseur، ما هي ماشي كله تتسول عليه في الاول. تكون عارف الموبلات شنو فيهم، شنو الخدمات اللي فيهم، واش كاين ال ascenseur، ال syndic، واش كاين شي بالكو ولا ما كاينش البالكو، فين جا البالكو، فين جات الكوزينه، فين جا الصالون. ماشي كله خصك تكون عارف l'appartement ديالك، التفاصيل ديالك كيفاش كاينه. هادشي ضروري ضروري منه. ثاني حاجة غتشوف المرافق العمومية اللي كاينه تما، واش كاين مدارس ابتدائيه، واش كاين مدارس الثانوية هي، واش كاين حمام، واش كاين فران، واش كاين جرادي فين يخرجوا الدراري، فين تخرج على المراة المخنوقه خصها في العشية تخرج تريحها في الجردة ولا في كرسي بحال هكا مع العيالات. طلع واش قريب لكم الحمام، واش قريب لكم واحد ال marché، واش داك البارتمات واش تحتهم حوانت، باش من القدام تبدا تشري منهم، يعمروا الحوانت، تعمر الدنيا والرواج واقتصاد وهكا. بزاف الحوايج، كاع هاد المعلومات كلهم خاصك ديرهم في بالك. ملي تعرف هاد المعلومات كاملين، عاد تتبدا انت وياه في التفاوض على الثمن. تيقول لك الثمن، تقول لي مثلا واش كاين شي تخفيض، كاين شي لعيبه، كاين شي حاجه. المهم هما راه ما كاينش التخفيض. لا كاين شي تخفيض راه تسمعوا في اشهار ولا تلقاه في ال panneau في الاول، يكون معروف، ما كاين زعما شي استثناء ولا شي حاجه. ديك الساعة ملي تختار البارتما، تيقول لك اودي هاد البارتما راه عندها واحد l'avance قدا وقدا. شحال من واحد تيتسحاب تيشوف داك الاشهار ديال 0 درهم، ديال 0 درهم، ولا مثلا تسبيق 10,000 درهم، تيتسحاب راسو غيدفع 10,000 درهم وغيمشي للبنكة غتكمل ليه كلشي. هذا اللي باغي ياخد الكريدي. اما اللي غيخلص كاش، هذاك راه بوحدو راه ما عارف، غيدفع l'avance في الاول ويجي في الاخر يعطيهم كماله كاملة والسلام عليكم. البنكه راه ما تعطيكش كلشي، البنكه تعطيك 18 مليون ولا كانت فيك المواصفات. 18 مليون عقلوا عليها، Fogarim. هذا واحد الكريدي سميتو Fogarim، وهذا ال crédit Fogarim تا هو الا بغيتو ندير لكم فيديو عليه، ندير لكم فيديو عليه، تا هو قصتو قصه. راه لا دخلتي للسكن الاقتصادي راك دخلتي في واحد النشبه من داك الشرفيع. لا بالنسبة واخا تكون غتخلص كاش كاينه النشبه، ولكن تتجاوز داكشي بسيط مقبول شويه، تتقبلو، تدوزو، تتهضمو. اما لا كنتي كريدي اخويا، اش غنقول لك، لا اله الا الله وحده لا شريك له. المهم اخويا، هضرنا على المواصفات. في الاول تيقول لك تلقى ال panneau معلق فيه 10,000 درهم avance ودخل دارك مرحبا بك. تيقول لك اخويا نعطيني مليون، سير اخويا للبنك راه خاصك كلشي مرحبا. يعني تدفع انت l'avance مليون، تتصرف اول تصرفيقه تتاخذها هي ملي تمشي للبنكه تقول لك انا نعطيك 18، الا قبلوا لك الكريدي. اذا بارتما 25 مليون، شحال خصك تزيد؟ 7، ضروري خصك تجبد 7 وجبد فلوس ال syndic، مثلا 5000 درهم، كاين اللي داير 4000 درهم 3 سنين، عامين، كاين اللي داير. حنا بحال حنا دابا مثلا عندي انا كاينه 3 سنين ديال ال syndic ب 4000 وشي حلايبه، نقول شي راه 90,000 بحال هكا. الصدمة الاولى. الصدمة الثانية انك انت تيديروا معاك كل مثلا كل واحد 6 شهور ولا واحد شهرين غادي تدفع واحد شويه. مثلا هذا الا كنتي غادي تخلص كاش كيف داروا معايا انا، كل شهر، كل شهرين، 3 شهور تيقول لي تدفع شي شويه، وملي يوصل الوقت صافي السلام عليكم، جبت كلشي، جبت كلشي. المهم هو هذاك من سيدي تدخل سيدي المعمعة وتبي يدوز يعطيك واحد الورقة، واحد الورقة فيها الثمن، فيها هكا، وفيها الوقت اللي غتخلص فيه، الوقت اللي غتسلم فيه، ضروري الوقت اللي غتسلم فيه. وهما راه يقدروا يتوفاو معاك التسليم في الوقت، ولكن راه كاينه واحد اللعيبة سميتها الدعم فيه 3 المليون. هذاك الدعم الا شريتي ب25 مليون راه الدولة تدفع تزيدك 3 المليون ديال الدعم. 3 المليون ما تيحيدوش لكم من الحساب، تخلص 25 وتزيدهم الدولة 3، هي 28. ولكن داك الدعم ملي تتمشي للضريبة تشوفك عاوتاني واش تستحقوا ولا ما تستحقوش. من اللي تتمشي تتخلص انت 25 مليون، تخلص عليك البنكة ولا تتخلص راسك كاش، تتمشي عند ال notaire تدي ليه ورقة ديال الخلاص، ديال الورقة مكتوب مسجلين فيها الزيروات، زيروات، زيروات. انا غادي نلوحها لكم هنايا، مسجلين فيها الزيرو، زعما راك خاص 0 درهم ما تيتسالوش. تمشي عند ال syndic تيقول لك 20,000 درهم. الا كنتي مخلص كريدي تخلصو كريدي من ماشي مشكل، تيدير معاك الكريدي. كنتي مخلصو كاش تيقول لك خلصو كاش. انا قلت ليه انت نعطيك النص والنص تكمل ليا، قال لي واش انا تنبيع بطاطا؟ والله الا بهاد اللغة بحال هكا. قال لي تخلصو كاش، خلص كاش، تخلص كاش. إيه مشيت خلصتو كاش ماشي مشكل، داز الامور بخير. صافي قلت ساليت، قلت صافي مبقى ليا والو. عطاني ورقة ديال الخلاص، هي تيا نلوحها لكم دابا انني خلصت كلشي. قلت انا غادي نمشي. غادي نمشي بحالاتي، غنمشي عادي بحالي بحال الناس، غنمشي ناخذ سويرتاتي دابا، نخلص appartement، خلص ال notaire، خلص كلشي. وصلت عنده، هو جبد ليا ورقه، قال لي غتسني بانك انت، هاي تي غنلوحها لكم هنايا، غتسني بانك سيدي الى هاد بانك انت غادي تصبر علينا، ما نعطيك تدخل لدارك، ما تدخل لدارك تيسالي ال syndic ويصاوب كلشي. والتاخير لا هما ما مسؤولينش على التاخير ديال الدخول ديال الدار. انا حتى يعطيوني الساروت هما في الوقت، ولكن باش تدخل لدارك وتقول لي انا خصني الماء والضوء، خاصني تكون محيد عليا ال barrière، ماشي نبغي ندخل لداري نلقى العساسه ونلقى من هنا، والاخر يقول لي فين غادي، والاخر يقول لي فين جاي. هما برا راسهم من هادشي باش ما تقولش ليهم اخويا انا خلصت، انا دخلت ساروتي، خصني ندخل لداري، ما تمنعنيش وخلص ليا الكرا ببساطه. المهم باش هما يحميو راسهم تيقول لك اسيدي غادي تجليزي واحد الورقة بانك انت سيدي شتي الدار ناضيه عجبتك. المهم كل هو هذاك، الا ما دخل دار ضريبة مثلا، لقاوك شاري دار اخرى ولا ما تستحقش الدعم ولا شي حاجه، غتخلص 8000 درهم ولا تخلص 3 المليون كامله، 3 المليون كامله، 3 المليون كامله، ولا تخوي ليهم الدار في اجل اقصى 15 يوم. تخيل دابا انت مخلصها كامله، الدعم ما جاكش، ويقول لك لا خوينا الدار 15 يوم. هذه انا هاد الوثيقة تنعتبرها لاغية وما مقبولاش في المحكمه، واخا مشيت للمحكمة ما يمكنش، حيت اي حاجة انا حتى في الاول داير معاهم التزام وداير معاهم الثمن ومسيني عليه هما ومسيني عليه انت، وفي الاخر يلزموك بانك تزيد 3 المليون الا ما خلصتش الضريبه، هذا تيتسمى غش. هادشي نقول لك تصرفيقه خايبة هادي، لا بالنسبة لي شاد كريدي ولا بالنسبة لي مخلص كاش. هادي تصرفيقه من داك الشرفيع. وقلنا خويا سالينا، سينا هاد الورقة هي كيليزينا عليها، قلنا حيد شدو الساروت سيدي ما كاين باس. مشينا سيدي حطينا لهم الورقه، قال سيدي سير واحد 15 يوم غنصوني عليك. فعلا سيدي صونا عليا قبل 15 يوم، جي خويا خود الساروت ديالك. جينا ناخدو الساروت ديالنا سيدي، اجبد ليا عاوتاني جوج ورقات عاوتاني، وسير ديال ال syndic وسير ديال الورقه، واحد السيد غيعطيك الساروت. مشينا ديال ال syndic عطاني الشروط. الشروط اسيدي، عندك الخيط ديال ال parabole راه نازل من الفوق، نازل داخل عندك، ما خصكش دير الخيوط. حاطين واحد ال design ديال الكرياجات غتصاوب بحال هذا، حاطين لك اللون ديال الالومنيوم، عندك شي بالكون شي حاجة تصاوب بهذا اللون هذا. بالنسبة للماء والضوء داكشي داخل عندك، خيوط installation داكشي مريقل تاسيني عليه، ما عندك الحق تغير حتى شي حاجه. بغيت تغير في الحيط ولا شي حاجة دوز عند ال syndic، غيرتي ولا شي حاجة راه la garantie مشى ليك، garantie في عام، ال garantie مشى ليك. هو هادشي اللي كاين. صافي سيدي قلنا سالينا سيدي ما كاين باس. تا عيط السيد، قلت ليه عطيني غير النمرة ديال مول السوارت. عيط السيد، قلت انا غيوصل عليا، السلام عليكم السلام، غيمشي شي بلاصة يعني السوارت ديال السطح وديال الدخلة وديال البيع ديال l'appartement، نقول ليه السويرتات ديالك، مبروك عليك، السلام عليكم. ازيد تا هو داني البيرو اخرى، عطاوني ورقة اخرى تا هي غادي نلوحها لكم دابا. ورقة اخرى انك تسلمتي الساروت وان كلشي هو هذاك وكلشي مزيان وكلشي مزيان. الى حد الساعة راه باقي ما عاودتيكمش على ال notaire. ال notaire اسيدي ما يخرج لك الورقة على عام ولا عام ونص، دي ورقة الملكيه، تدوز مع الضريبة وتدوز مع هادي وتدوز مع شله. غادي شحال ما شحال سنيتي من ورقه، واش 12 ورقة وملف ديال الاوراق سنيتو تما، وسني بلا ما تقرا وما عندكش الوقت، وبغيت تقراهم خصك سيمانه وما يعطيهمش ليك. ومهم ما نعاودش ليك، حنا معتمدين على السمعة ديال الشركة اللي شارين عندها، السمعة ديالها مزيانه وقالوا البني ديالها مزيان وتيوفاو بالوقت. هذا هو اللي خلاني. وبالنسبة للناس، وسولت الناس اللي شارين من عندهم قبل، قالوا لي نفس الاجراءات. انا كان واحد ولد خالي شاري من عندهم قبل، اي اجراء تيبان لي مشكوك فيه تنقول لها اش هادشي، تيقول لي ودي راه كاين بصح نيت، ولكن راه هادشي اللي كاين، اتكل على الله ما تخافش، راه هما تيحميو روسهم وتيخافوا هكا. هو هادشي اللي كاين اخوتي، ولا ما فهمتوش شي حاجة راه نوضح لكم، راه عندي وثائق داكشي، رانا هو الملك في الفوتوكوبي، اي حاجة ندير لها فوتوكوبي. وبغيت نوصيكم حق اهم حاجه. اهم حاجه، اي ورقة عديتوها ما تعطيوش الاصلية لشي واحد، واخا تعطيها ليه غياخذ فوتوكوبي ورد لكم الاصليه. جميع الوثائق ديال الخلاص بالفوتو تيبقاو عندك تمشي. وثانيا، اهم حاجة بغيت نوصيكم عليها هي ما تخلصوش كاش وما تخلصوش، خلصوا ديما بالبنكه. دوز direct من البنكه reçu. غتقول البنكه تعطيك reçu، تاخذ reçu من البنكه وغادي تدي لهم بانك خلصتي، بانك دفعتي l'avance ولا راك خلصتي ولا دفعتي واحد الدفعه، ولا شوف انت على حسب الظروف ديالك، وهما غادي يعطيوك reçu ويسنيو لك، كاشيو لك، وتكرافوزيه مع الشيك كيف هاد الصورة اللي غتشوف دابا. عندي معكم الصوره. خوتي، تابوناو مع في هاد القناة هذه. ان شاء الله راه البارتما ان شاء الله غادي كلها غادي نصلحها وغادي نلوح لكم فيديوهات ديال الصليح ديال البلاكارات، كوزينه، اي حاجة درتها غادي نلوحها معكم باش تستافدوا. دار اقتصاديه، بارتما اقتصاديه، كيفاش ان شاء الله نقدروا نصلحوها باقل تكلفه، على قد الحال.